توجه من فرقة العودة على السلك وأنا ماسك العلم واقف فجأة لقيت طبق ناري في الرجل وقعت على الأرض ورحت على الشفاء على المستشفى لقيت رجل صحيح لقيت رجل مقطوعة انتوا لعبوا ما حدش يخاف الهزيمه انا بتحمل مسؤوليتها انتوا كل واحد بس عاطي اللي عنده وبكره انا عندي احساس اقسم بالله ربنا حيكرمني روح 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 اطلع له اطلع عليه ومين قرب له روح C'est beau de les voir comme ça. Et on voit qu'on a une chance de pratiquer le foot. Ça a réuni beaucoup de personnes. Et voilà, c'est juste magnifique. احنا بنحب نوصل رساله لكل العالم انه احنا اصحاب قضيه عادله. احنا الدوله الوحيده المحتله في العالم. للاسف احنا في القرن 21. اليوم يعني فرحه حلوه انه احنا نرفع علم فلسطين في فعاليه دوليه رياضيه. العهد على طول غزة لا تهتزي شدوا راح بتزول واحنا نصون العزة على العهد على طول.